السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج جديد للأستاذ محمد فارس والأستاذ أحمد أسامة في ظهر الأهلي على قناة الأهلي، بيتكلموا فيه وبيعيدوا مجد الأهلي خط أحمر. بيقول فارس في ظهر الأهلي جملة انتشرت: أصل إحنا طبيعي في ظل ظروفنا نحتفل بالتعادل مع الأهلي فريق المليار. أنت بتشوف طالما انت فريق قيمته التسويقيه اقل من فريق تاني وظروفك اقل من فريق تاني، دي عقليتك حلو انما الاهلي كتب تاريخه القاري وفي كاس العالم للانديه عشان عقليته غيرك. فانا سعيد بعقليتك وتفكيرك. انا كاهلاوي عمري ما شفت ان الفروق في القيمه التسويقيه تخليني احتفل بالتعادل، وعشان دي عقليه الاهلي كسبت الهلال السعودي برباعيه وهو قيمته التسويقيه 60 مليون يورو، ورحنا بكل الغيابات اللي حصلت وقتها وما تحججناش بظروف ولا قلنا فرقه المليار. رحنا كسبنا اتحاد جده وقيمته التسويقيه 144 مليون يورو والاهلي 30 مليون. لو بعقلية غيرنا ما كناش رحنا، واحنا بنحقق برونزية العالم على حساب بالميراس كانت قيمته التسويقية 96 مليون يورو. كسبنا مونتيري بالغيابات وبنلعب بعلي لطفي حارس ومغربي مدافع، وكانت قيمة مونتيري التسويقية 81 مليون يورو. ببساطة لو الأهلي كان بعقليتك إنه يحتفل بالتعادل أو الخسارة قدام فرق المليار كنا عمرنا ما كتبنا تاريخ. الأهلي وصل لده عشان عقليته مش زي أي حد. بطولة الأهلي مش تعادل إنما بطولته اللقب. على الجانب الآخر بيتكلم أحمد أسامة في نفس الحلقة وبيقول: البعض ركب موجة غضب جماهير الأهلي وبدأ يروج لفكرة إن الزمالك الفترة الأخيرة متفوق معنويا على الأهلي، لدرجة إن المتحدث الرسمي قال هذا الجيل في الزمالك قادر على مواجهة الأهلي رغم الظروف. عجبني إنك شايف إن المواجهة هي قدرة الجيل على التعادل مع الأهلي، بس الحقيقة إنك مش أكتر فريق محلي قادر يواجه الأهلي أو يعطله عن تحقيق البطولات أو جمع النقاط، لأن مودرن قدر يحقق نتائج مع الأهلي أفضل منك بفقد الأهلي 7 نقاط في 5 مواجهات. يليه إنبي بفقد الأهلي 6 نقاط، ثم الزمالك والبنك الأهلي مع بيراميدز في نفس عدد النقاط اللي فقدها الأهلي أمامهم وهي 5 نقاط. الأهلي في كل النهائيات المحلية قدر يتفوق على كل الفرق وحقق 2 سوبر وكاس مصر أمام الزمالك وكاس مصر وسوبر مصري امام بيراميدز وسوبر مصري امام مودرن. انا متفاهم اننا كاهلاويه نغضب ونزعل لاي فقد نقاط، لكن ده مش دورك كاعلام. المفترض انك محايد فتركب فرقه على فرقه بمزاجك ودون موضوعيه او العوده للمواجهات اللي بينهم.